بنخبركم اليوم انه ترى فتحت الحدود، بس ما هو مساعدات امميه او اغاثية او للامور المستلزمات تبع المشافي الطبية اللي نحن منكوبين فيها قبل ما يكون في عندنا هزه ارضية. الحدود فتحت امام جثث السوريين يدخلوا لعند اهلهم. الحمد لله رب العالمين. شكرا لكم، شكرا على وقفتكم معنا. طبعا هلا حقيقة شكرا لكل انسان عم يتواصل معنا ولكل انسان عم يساعد هدول الناس، الله يعطيكم العافية. اما بالنسبة للاليات الثقيلة وبالنسبة لغيرها فترى يعني الناس ماتت تحت الانقاض، وحاليا بلش اعداد اللي يخرجوا احياء هي بنسبة 2%، والباقي كلياته ميتين. الله يعطيكم العافية، شكرا لكم. ضل بس بدنا اللي بدنا نطالب فيه، افتحوا لنا حدود المساعدات، مساعدات الطبية. نحن من قبل ما عندنا المشافي في عندنا فيها نقص كثير كبير، في عندنا حاليا آلاف المصابين.